السلام عليكم. من بعد ما شفنا جوج ديال لي فيديو على كونديد، الفيديو الاول كيقدم لنا هاد لوفغ بصفه عامه وكيعطينا واحد الملخص عام ومعلومات على هاد المؤلف. شفنا الفيديو الثاني على شابيتر 1 الجزء الاول، قدمنا اهم الاحداث وملخص ديال الشابيتر الاول. دابا غندوزو ان شاء الله لشابيتر 2 الجزء الثاني، غنشرحو وغنلخصو الاهم الاحداث اللي خاصنا نعرفو. هو ان هذا كونديد فيها تقريبا 30 جزء، وكل جزء يعني قصير، ما فيش بزاف ديال الاحداث، فيه واحد الاحداث رئيسيه وواحد الشخصيات والمكان. يعني الا عرفت الشخصيات ديال هاد الشابيتر وعرفت الاحداث وعرفت الامكنه، فما غاديش يبقى عندي مشكل في الفهم ديال هاد لوف. يلا نبداو الشابيتر 2. دونك كما قلنا في الفيديو اللي فات ان كل شابيتر عنده عنوان، وهذا العنوان كيلخص هذا الشابيتر. دونك نمشيو دابا لهذا الشابيتر 2 نشوفوا العنوان ديالو: Ce que devint Candide parmi les Bulgares. شفنا كونديد الشخصيه الرئيسيه البطل ديال القصه، انه في الشابيتر 1 تطرد من القصر اللي كان عايش فيه، كان عايش في القصر مع الخال ديالو، تطرد منه. دابا العنوان هذا الشابيتر 2 شنو هو؟ Ce que devint Candide parmi les Bulgares. اشنو وقع، شنو جرى لهاد كونديد parmi les Bulgares، في وسط هاد البلغاريين. غيمشي لواحد المدينه مجاوره، حنا غنشوفوا لو ريزومي وغيتلاقى بالبلغاريين، حنا نشوفوا الاحداث ديال هاد الشابيتر. Alors, après avoir quitté le château، من بعد ما تطرد، هنا درنا غادر، ولكن هو كونديد راه في الحقيقه راه تطرد من لو شاتو، تطرد من داك القلعه، طردوا منها الخال ديالو لانه اكتشف ان عنده علاقه مع البنت ديالو. كونديد كوني لا فان اي لا ميزير. من بعد ما غادر كونديد هذا القصر، دونك هنا après avoir quitté le château كونديد كوني لا فان. لا فان يعني الجوع et la misère والبؤس، تعرض للجوع والبؤس، يعني كان عايش في داك لو شاتو يعني heureux سعيد. il mène une vie tranquille et paisible، كيعيش واحد الحياة هادئة. فاش حصلوا الخال ديالو في علاقة مع بنته غيطير عليه، وهنايا كونديد غيتعرض للجوع، غيعاني من الجوع ومن الفقر ومن البؤس. dans la ville voisine. دونك كيما كنقول ديما في هاد لي سيري ديال كونديد، ديما غنبقى ندير لي بيرسوناج باللون الاحمر، الشخصيات باللون الاحمر، والاماكن باللون الزرق. راه الا عرفت لي بيرسوناج ديال كل شابيتر، عرفت لي بيرسوناج وعرفت الاماكن فاش كدور الاحداث، غيسهل عليا بزاف نفهم لوفر. دون لا فيل فوازين، في المدينه المجاوره، فاش مشى من القصر و بقى كيتمشى كيسافر، غيوصل لواحد المدينه مجاوره. الى رونكونتري، تلاقى دوفون ان كاباري، قدام واحد الكاباري، دو ريكروتور دو لارمي بولغار. لارمي هو الجيش، غيتلاقى واحد جوج ديال الرجال ريكروتور، يعني كيستقطبوا كيجلبوا كيدبروا لهذا الجيش البلغاري، يعني واحد العسكر الجيش البلغاري كيدبروا ليه على جنود. دونك ومني قلنا كونديد راه نايف، يعني نيه ساذج، فهو مشى معاهم وغيدخل معاهم لهذاك الجيش البلغاري. كونديد a eu des débuts difficiles dans l'armée. في الاول غيلقى صعوبات كونديد باش يدخل في هذا الجيش، لانه هو فراجيل رطاب والنيه، وما عمرو خرج من القصر. يعني فاش خرج من هذا القصر هذا من هذه القلعه، فهو غادي يعاني باش يتاقلم. ان جور، واحد النهار، وهو مع هذا الجيش البلغاري، الى كيتي لارمي، خلى لارمي pour aller se promener، ومشى كيتسارى، يعني السيد على نيته. mais il a été arrêté، ولكن قبضوا عليه. هما فاش مشى كيتسارى يعني بحال خرق واحد القانون من القوانين ديال العسكر، ان الجيش مستعد لواحد الحرب، هو مشى كيتسارى. et emprisonné، وتم سجنه dans un cachot. cachot هي زنزانه. صايي هاد كاشو شفتوها في لاني باسي في السيزيام، في لو ديرني جور دان كونداني. كونديد فاش تقبض كونديد ولقي القبض عليه، a été puni impitoyablement. a été puni تعاقب impitoyablement بدون شفقة، عاقبوه بدون شفقة. كيفاش عاقبوه هذا الجيش البلغاري؟ il a reçu 4000 coups de baguette، قبض 4000 دقة بالباغيت بالعصا. mais a échappé à la peine de mort، ولكن نجا من الحكم بالإعدام
بفضل من؟ شكون هذا اللي عفى عليه وما خلاهش يتعدم؟ هو غراس او، بفضل او روا دي بلغار، هذا الملك ديال البلغاريين. يعني الملك ديال بلغاريا كان كيتسارى، كيتفقد الجيش ديالو، هو كيلقى كونديد وغينقد وغيعفو عليه. لو روا ديكوفر، هذا الملك شنو غيكتشف فاش يهضر مع كونديد؟ كو كونديد اي نايف، ان هاد كونديد راه غير نيه، غير ساذج، يعني ما دارش داكشي بقصد، ما عارف فين غادي. اي ignorant، جاهل دي شوز دو سو موند، جاهل بالامور ديال هاد العالم. يعني كما قلنا في الشابيتر 1 وكما قلنا في الفيديو ديال التقديم ديال لوفر، ان كونديد كبر في القصر معزز مكرم، يعني مفشش، وكان كيبان كيقريه بونغلوس اللي هو المعلم ديالو ان الحياه مزيانه واننا كنعيش في واحد العالم مثالي. فاش خرج للعالم الواقعي اصطدم بهاد المآسي، وهو بصح نيه ما عندوش علم على اشنو واقع في الدنيا. هادشي علاش هاد لوغوا غيستمع ليه وغيداوي الجروح ديالو. حنا شفنا دابا الشابيتر 1 والشابيتر 2. الفيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نشوفوا الشابيتر 3. احنا حاولنا في هذا الفيديو كنعطيو داكشي الجميع اللي تحتاجوه بالنسبه لهذا لي دو الشابيتر بروميير، ومن بعد ان شاء الله غادي نعاود ندوزو للشابيتر 3 وغنعطيكم كل ما تحتاجوه من لي بيرسوناج، هم لي ليو، هم لي انفورماسيون برينسيبال. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.